دخلنا كأس العالم وكان طموحنا تحطيم جميع الأرقام القياسية. لعبنا بروح عالية وثقة في النفس. الكل كان يعلم أن المنتخبات التي لعبنا معها قوية، إلا أن الأسود دائما كانوا يزأرون في الميدان. أفحرنا المغاربة كثيرا، وكنا نريد أن نفحرهم مرة أخرى، لكن ليس دائما يجب أن يفحروا. أحيانا تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. سفينتنا كان يقودها ربان خبير ومتمكن، فبلغت أعمق مما توقع الجميع، إلا أن رياح الفيفا والحكام عصفوا بها فتوقفت في نصف النهائي الذي كان مشرفا للقارة الإفريقية ولجميع المغاربة والعرب. كنت مستاء جدا من رئيس الفيفا ومن الحكام، وقد شاهدني العالم في حديثي مع رئيس الفيفا، فقد خاطبته بكل غضب، فهذه هي المباراة الثانية على التوالي التي يتخذون فيها قرارات ضدنا. فماذا يريدون منا بالتحديد؟ أليس من حق القارة الإفريقية الوصول للكأس؟ أليس من حقهم التألق والتتويج وإسعاد شعوبهم المتعطشة للفرح والانتصار؟ صحيح أننا دخلنا قلوب العالم بأكمله وربحنا العالم، فهانئا لهم بالكأس. لولا انحيازهم لفريق الخصم لكنا ننافس ميسي ورفاقه في النهائي، ولكن هذه هي كرة القدم. نتمنى العودة بقوة في كأس إفريقيا وإسعاد الجماهير، فكما قال الكوتش وليد، يجب أولا أن نكون أبطال قارتنا، وبعدها نستعد جيدا لكأس العالم لسنة 26 و2000 المقام في أمريكا. رفعنا رؤوس كل المغاربة وكنا نريد رفع الكأس، لكن للأسف كل الذي حصل أنتم تتابعونه حدث بحدث. كل اللاعبين متحصرون على ضياع الكأس، والمهم أننا أدخلنا الفرح في قلوب الملايين، ونأمل أن نكون عند حسن ظنهم. للإشارة فحكيمي دخل في مناوشات مع الحكم القطري الذي أدار لقاءهم الترتيبي مع كرواتيا، وكان سيطرد من المباراة لولا تدخل الحارس بونو، وقد احتج على الأخطاء التحكيمية المتعمدة منه وعدم الإعلان عن ضربة جزاء لصالح الأسود. وفي نهاية المقابلة عبر حكيمي عن غضبه برفع يديه على شكل علامة في، وهذه الحركة هي عبارة عن حركة احتجاجية ابتكرها لاعبون في شتى الرياضات للتعبير عن تعرضهم للظلم. الحركة ظهرت حين منع الاتحاد الدولي للألعاب القوى اللاعبين من الاحتجاج أو التعبير عن مواقف سياسية داخل الملاعب. حركة حكيمي تعبر عن طموح المنتخب المغربي تم تقييده من طرف السياسة والفيفا، وبالتالي إجهاض حلم الوصول للنهائي. والبداية كانت من مقابلة فرنسا في نصف نهائي مونديال قطر، لكن بعد نهاية اللقاء اعتذر حكيمي لرئيس الفيفا عن الكلام الذي خرج منه وقت الغضب، وقال إنه صديقه وعلاقتهما جد طيبة. إننا إذ نقدم هذا المحتوى نعلن لمشاهدينا الأوفياء أن هذا الحوار المكتوب والمسموع لا يمثل ما دار بين شخصيات اللقاء. نلتقي في فيديو آخر. اللقاء.